أهلا بكم أعزائي طلبة وطالبات المرحلة الإعدادية بريب 3 في مادة ساينس تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. الفترة اللي فاتت احنا خلصنا مع بعض يونت 1 كلها الثري ليسنز اللي في يونت 1 اللي كان اسمها فورس اند موشن. طيب النهارده هنعمل ايه؟ قبل ما نخش في يونت 2 احنا محتاجين نحل questions كتير وبروبلمز كتير على اليونت دي علشان تثبت اكتر ونشوف شكل الأسئلة المختلفة عامل ازاي. يلا بينا كده نبتدي حل، وبنصحكم كل واحد يبقى معاه ورقة وقلم وكالكوليتر علشان نحل مع بعض. يلا بينا. طيب زي ما قلنا احنا كده هنبقى خلصنا يونت 1 كلها force and motion. كان بتتكلم عن ايه؟ بتتكلم عن motion، speed، distance، time، والعلاقة ما بين distance and displacement، speed and velocity. كمان اتكلمنا يعني ايه scalar quantity، يعني ايه vector quantity، يعني ايه graph و graphical representation for different physical quantities زي speed and time graph وزي distance and time graph، وازاي نعمل acceleration on a graph. طيب زي ما طلبت منكم كده في اول الحلقة يبقى معانا ورقة وقلم علشان نحل مع بعض معايا كده كل ما نقرأ اي سؤال، وخصوصا البروبلمز فكمان يبقى معانا calculator. نقرأ اول سؤال مع بعض كده. complete. A motorcycle moves with velocity of 5 meters per second. The distance covered after 10 seconds is قد ايه؟ طيب هو هنا طالب مني ايه؟ طالب مني distance. على طول في البروبلمز بتاعت speed distance او and time افتكر triangle. ارسم triangle كده على جنب البيبر حتى او حتى لو في دماغي. مين اللي هتبقى موجودة فوق؟ distance مظبوط، وتحت speed and time. يبقى في الحالة دي بعمل ايه؟ distance equals speed multiply by time. ايه الفاليو بتاع السبيد هنا؟ عندي 5 multiply 10، يعني الانسر هتبقى 50 meters per second. تمام. البروبلم الثانيه دي زيها زي الساينتفك تيرم بالظبط. بيقول لي ايه is the length of the shortest straight line between the prime position and the final position. اقصر straight line between prime and final position. amount of displacement. نخلي بالنا من الديفينيشن بتاع displacement والديفينيشن بتاع amount of displacement، نبقى عارفين الفرق ما بينهم. هنا احنا لو عايزين نحسب amount of displacement علشان كده بنقول the length of the shortest straight line between the prime position and the final position، أو ممكن نقول start point and end point. both are correct. تمام. A is the distance moved through unit time. ده يعتبر تاني definition خدناه من أوائل خالص definitions اللي احنا خدناها في اليونت دي. ايه هو distance covered per unit time؟ أنا عندي two values distance and time، يبقى على طول ده مين؟ صح كده؟ speed. طيب نخش على نوع تاني من الأسئلة. click right or wrong. A car moves with regular speed that covers 500 meters in 25 seconds. طيب أنا دلوقتي عندي مين؟ عندي distance، عندي time. السبيد بتاعها هيكون 25 seconds. هو speed equals قد ايه؟ distance over time. طيب بالكالكوليتر كده يبقى 500 divided by 25 هتديني كام؟ هتديني 20 مش 25 meters per second. يبقى الانسر دي correct أو السنتنس دي incorrect. The value of a car speed relative to an observer standing on the ground is the same to an observer in a moving car. الكلام ده صح ولا غلط؟ يعني لو في عربية أنا واقفة في مكاني وعربية عدت من قدامي، هل السبيد بتاعتها هتبقى نفس لو أنا ماشية في عربية تانية جنبها أو في الاتجاه المعاكس؟ انتوا رأيكم؟ طبعا الكلام مش صح، لأن احنا قلنا للحالة الوحيدة للريلاتيف سبيد هي الأكتشوال سبيد أو الريل سبيد هي لما بيكون observer standing on the ground. طبعا لازم هيكونوا مختلفين. طيب choose the correct answer. Change in an object's speed by equal values through equal periods of time. هفتح لكم كده الانسرز البوسيبل اللي عندي، بس قبل ما نقراها نفتكر حاجة مهمة جدا. احنا كنا اتفقنا ان لو change of object's position او change of distance هتبقى value معينة، لكن change of speed نفسها لو السبيد بتتغير يبقى دي ايه؟ relative speed ولا regular acceleration ولا regular speed ولا average speed؟ what do you think؟ صح، احنا هنا بنتكلم عن acceleration. acceleration معناها change of object speed.
طيب ليه قلنا regular؟ لأن هو قال لي by equal values through equal periods of time. تمام، زيها بالظبط زي regular speed، لكن الاختلاف change of object's position, distance, equal distances و equal times. طيب حلو جدا. Write the scientific term. The speed of the moving object relative to an observer. ده أسهل scientific term ممكن يجيلي في الدنيا. Relative to an observer يبقى احنا بنتكلم عن مين؟ عن relative speed. مظبوط. Actual length of the path of a moving object that is covered from the starting point to the end point. أنا هنا بتكلم على الجيرني، الأكتوال جيرني بتاعت moving car أو moving object. تفتكروا دي ممكن تكون إيه؟ distance or displacement؟ صح، هي distance، لأنه لو كان بيطالب displacement كان هيقول لي shortest straight line between the start point and end point. يبقى دي distance، لأنه أول ما نشوف كلمة actual نعرف إنه بيتكلم عن distance. ناخد نوع تاني من ال questions. Correct the underlined word. بيقول لي average speed is the value of an object speed determined relative to an observer. نفس السؤال بيتكرر بشكل تاني. أول ما نشوف كلمة relative to an observer، أو حتى لو حب يلخبطني وقال لي related to an observer، يبقى على طول هو بيتكلم عن مين؟ average speed؟ لا طبعا بيتكلم عن relative speed. What's meant by a car moving at a uniform speed equals 80 kilometers per hour. قبل ما نجاوب السؤال ده أو أي نوع تاني شبه السؤال ده كده، النوع ده تحديدا من الأسئلة أنا مطلوب مني إيه؟ هنا هو جايب لي الفاليو أو جايب لي الفيزيكال كوانتيتي اللي هي uniform speed. أنا مطلوب مني إن أنا أكتب definition لليونيفورم سبيد أو للفاليو اللي هو جايبها لي في السؤال. طيب إيه هي الديفينيشن بتاعت اليونيفورم سبيد؟ بالظبط when a body covers equal distances at equal periods of time. طيب ايه هي السبيد بتاعتي هنا دلوقتي؟ 80 kilometers per hour. فبالتالي اجابتي هتكون it means that the car covers 80 kilometers اللي هي equal distance each 1 hour. يعني كل ساعة أنا بمشي 80 kilometers. لو ما كنتش كتبت كلمة each يبقى أنا ما كتبتش الإجابة الصح. ليه؟ لأنه قايل لي uniform أنا لازم أحدد إن كل ساعة بتمشي مسافة ثابتة بنسبة كذا. طب لو كان قال لي speed بس مش محتاجة أكتب it covers distance كذا per unit time كذا أو in time كذا. لكن طالما ذكرنا كلمة uniform يبقى أنا لازم أكد إن هي each 1 hour. تمام. هنا question اسمه what happens when. مهم جدا نقرأ السؤال طالب إيه، give reason ولا what happens ولا what's meant by ولا كده، لأن ساعات كتير بلاقي إجابات مثلا give reason والسؤال أصلا مش give reason، هو what happens. طيب an object moves in a direction straight line in one direction. in a direct أنا آسفة indirect straight line in one direction considering the displacement. هو هنا بيقول لي جسم اتحرك in direct straight line in one direction، يعني زي كده. لو تفتكروا قلت لكم الحالة الوحيدة اللي displacement هتساوي ايه هي انهي حالة؟ صح؟ distance equal displacement لما يكون الجسم ماشي in one direction in direct straight line. يبقى ايه اللي هيحصل هنا للديسبليسمنت او what happens to displacement؟ مركز قوي ما بين البراكتس لما يكون جايب لي considering ايه، يعني ما اشرحش اللي هو جايبه بس، لا لازم اخد بالي هو طالب مني اتكلم عن ايه بالظبط. فهو هنا طالب مني اتكلم عن displacement. So its displacement equals the distance which the body covered. ليه هما equal؟ علشان هو ماشي in a direct straight line in one direction. ففي الحالة دي distance هي displacement. Give reason. Velocity and force are vector quantity. مش بس velocity and force، x and y، a and z، أي حاجة في الدنيا ليه بنقول عليها vector quantity؟ أي حاجة علشان الفيكتور quantity هي الكوانتيتي اللي عندها مين ومين؟ صح؟ magnitude and direction. يبقى لو شال كلمة velocity and force دي وحط مكانها أي value يبقى الأنسر طالما أنا عندي vector quantity because they have magnitude and direction. طيب لو كان scalar physical quantity أي حاجة في الدنيا برضو سألني كذا is a scalar physical quantity يبقى because it has what؟ magnitude only، ولسه هنعملها دلوقتي في البروبلمز كتير. طيب look at the figure then answer. What happens when an object moves from the starting point to a certain point then returns to the starting point again؟ خلي بالنا تاني
نركز في اللي ما بين البراكتس لان هو ده اللي طالب مني ان انا امنشن ايه اللي بيحصل فيه. considering its average velocity، يعني هو بيقول لي ان اي body او moving object اتحرك من نقطة لف العالم كله بس رجع تاني لايه؟ لنفس النقطة دي. نفتكر بقى كده what was the rule of speed and what was the rule of velocity and what's the difference between them. نراجع ده بسرعة كده. speed equals distance over time، لكن velocity equals ايه؟ displacement over time. حلو قوي. طب احنا كنا قلنا displacement هتساوي كام في حالة ان الجسم رجع لنفس النقطة الأصلية تاني أو original position أو prime position؟ صح، equals 0. so displacement so the average speed equals what? equals 0 لأن displacement هي كمان equals 0. طيب match between the three columns، أنا مطلوب مني إن أنا أماتش ما بين ال 3 values دول at equal times acceleration, deceleration, negative acceleration, positive acceleration and whatsoever. at equal times إيه هي؟ ممكن أوصلها بإيه؟ equal distances. طيب الكلام ده معناه مين؟ أنا بتكلم عن مين؟ equal distances و equal times، يبقى أنا بتكلم عن regular speed بالظبط كده. يبقى regular speed هي عبارة عن equal distances at equal times. طيب negative acceleration معناها إن السرعة بتاعتي بتزيد ولا بتقل؟ طالما negative تبقى السرعة بتقل. so it means speed decrease. طيب الكلام ده اسمها acceleration أو positive acceleration ولا اسمها deceleration؟ اسمها deceleration. آخر حاجة positive acceleration معناها acceleration increases، معناها إن speed increases برضو، والأولانية خلاص قلنا على regular speed، وتالت واحدة negative acceleration يعني speed decreases معناها deceleration motion أو decelerating motion. طيب تعالوا نبص كده على البروبلم دي. بيقول لي an object moves in a straight line at a distance of 40 meters in 4 seconds. Then it moves another distance of 100 meters in 6 seconds. احنا باي براكتس هنبقى عارفين هو طالب مني ايه حتى من غير ما اكمل البروبلم، بس ده طبعا مش كريدت ان احنا نحل قبل ما نقرا البروبلم للاخر، لكن هو جايب لي 2 distances و 2 times يبقى اكيد هيكون بيسأل على مين؟ على average speed بالظبط كده. So calculate the average speed. نفتكر مع بعض ايه هي كانت الرول بتاعت average speed؟ total distance divided by total time. صح، يبقى فين التوتال ديستانس بتاعتي؟ اعمل لها ايه؟ plus equal 40 plus 100 اللي هي distance number 1 distance number 2. احنا حتى واحنا بنحل على البروبلم كده نكتب فيها D1 وبعد كده نبص على الدي 2 نكتب فيها دي 2. اعلم لنفسي كده اماكن الحاجات فين عشان لما اجي احل ما اتلخبطش ابدا. divided by total time اللي هو اول واحد كان 4 seconds والتاني كان 6 seconds. and do the math بقى using the calculator. calculator is allowed عادي في الإعدادية. equal 14 meters per second. طيب الquestion اللي بعد كده بيقول لي a car starts motion A and covers 30 meters northward to point B within 30 seconds. خلي بالنا بيقول لي it starts motion from A and covers 30 meters northward to point B within 30 seconds. Then 60 meters eastward to point C within 20 seconds. Then 30 meters southward to point D within 10 seconds. احنا عايزين total distance, total time والdisplacement. أول ما نشوف الدisplacement أتأكد هو رجع لنفس النقطة عشان بس ما اقعدش أوجع دماغي وأعمل الماث من أول وجديد. لو رجعت لنفس النقطة displacement equals 0 ما عنديش مشكلة، لكن لو ما رجعتش لنفس النقطة يبقى أنا في الحالة دي لازم أحسب what's the value of displacement. هنا total distance سهلة جدا، كل اللي هنعمله إن احنا نعمل إيه؟ add 30 plus 60 plus 30 equal 120. طيب total time برضو عندي 30 plus 20 plus 10 equal 60. displacement في الحالة دي هتبقى إيه؟ 60 meters. ليه؟ لأن احنا اتفقنا displacement هي shortest straight line between two points. طيب displacement لو هو الخط اللي تحت هيبقى equals الخط اللي فوق اللي هي نفس الفاليو اللي هي 60 meters. طيب هنسكت؟ لا طبعا دي vector quantity يبقى أنا لازم أadd الدايركشن. طيب هو من الأول كان قايل لي at east direction يبقى لازم أadd at east direction. طبعا في الكويستشن اللي زي كده أنا أرسم
البروبلم اللي هو مديها لي كده قدامي عشان اقدر اعرف واحسبها مظبوط من غير ما اتلخبط. يعني مثلا بيقول لي a car starts motion A and covers 30 meters northward. north يبقى في الاتجاه اللي ايه؟ اللي فوق. يبقى انا اعمل لاين كده from A northward to point B within 30 seconds then 60 meters eastward. يبقى كمل الرسمة بتاعتي east كده. انا ارسمها لنفسي. بعد كده بيقول لي 30 meters تاني southward. يبقى انا كأني انا رسمت الرسمة قدامي عشان اقدر اتخيل البروبلم ماشية ازاي. هلاقي ان كده 30 meters كده 60 meters كده 30 meters. يبقى الديسبليسمنت هي اقصر نقطة ما بين اتنين، اللي فوق زي اللي تحت. ارسمها بايدي قدامي هلاقي البروبلم بقت سهلة جدا. What's meant by the displacement that is covered by a moving body is 10 meters through 1 second in the eastern direction. احنا اتفقنا what's meant by هشوف الفاليو ولازم اكتب الديفينيشن بتاعتها according للجيفنز اللي هو مديهاني. طيب يعني ايه displacement؟ It means that the velocity of this body equals 10 meters per second in the east direction. هو مديني meters اللي هو الديسبليسمنت ومديني التايم. يبقى ايه الفاليو اللي انا بدور عليها هنا؟ speed ولا velocity؟ طبعا هي velocity لان احنا بنتكلم عن displacement. واسكت؟ لا، لازم اضيف مين؟ الدايركشن. هو هنا اوريدي مديني الدايركشن in the problem لانه بيتكلم عن displacement. يبقى 10 divided by 1 equals 10 meters per second. طب لو كان جايب لي 10 divided by 2 لازم احسبها بالكالكوليتر واقول له 5 meters per second and so on. ولازم اضيف الدايركشن بما ان دي vector quantity. طيب ده سؤال complete. نقرا كده السؤال مع بعض. The movement path، خلينا فاكرين كده movement دي اول حاجه خالص خدناها في اول حلقه اللي هي اول جزء عندنا في اليونت. The movement path could be what or combination between both of them. ها صح، احنا قلنا هنتكلم عن motion straight motion او curved motion او combination between both of them. يبقى straight or curved. واللي احنا بندرسه كله في اليونت دي هو بس motion in straight line. If the speed of a moving object is 90 kilometers per hour, so it equals قد ايه meters per second؟ الله، دايما احنا بنقف كده قدام السؤال ده ما بنعرفش نعمل ايه. ما هو اوريدي مديني السبيد، طالبها مني ليه؟ بس احنا مش واخدين بالنا من حاجه صغيره جدا، ان هو عايزني اغير الايه؟ اليونت. طيب احنا اتفقنا في طريقه سهله جدا جدا نحسب بيها من kilometers per hour to meters per second، اللي هي نعمل لها ايه؟ multiply by 5 divided by 18. so هتبقى 90 multiply 5 divided by 18. نعملها على الكالكوليتر كده تطلع لي قد ايه؟ 25 meters per second. يبقى 90 kilometers per hour هي 25 meters per second. انا بس غيرت اليونتس زي ما انا علمتكم قبل كده نعملها ازاي. طيب click right or wrong. The amount of the distance covered and the amount of the displacement happening during the motion in a certain direction are different. أنا بتكلم على certain direction، يعني مفيش أي حاجة اختلفت في الاتنين. هل الكلام ده صح ولا غلط؟ What do you think؟ طبعا distance and displacement in a certain direction are equal. يبقى هما مش إيه؟ مش different. إيه اللي بيخليني أقول على distance و displacement هما زي بعض؟ لما يكونوا ماشيين in a specific direction in straight line أو يكون الدايركشن بتاعهم واحد. Distance covered by a body moving at a regular speed is inversely proportional to the time needed to cover this distance. يعني ايه directly proportional ويعني ايه inversely proportional؟ كلمة directly proportional يعني حاجة دي value A بتزيد فvalue B بتزيد هي كمان، أو value A بتقل فvalue B بتقل هي كمان. طب لكن يعني ايه inversely proportional؟ واحدة فيهم بتزيد في المقابل التانية بتعمل ايه؟ بتقل. طيب بالنسبة ل distance and time what happens when the distance increases؟ لما امشي مسافة أطول هاخد وقت أطول ولا وقت أقل؟ طبعا باخد وقت أطول. لو سافرت من القاهرة مثلا لحد، بلاش القاهرة خليني أقول من المعادي لحد مدينة نصر، زي لو سافرت من المعادي لحد اسكندرية. طبعا لو سافرت لحد اسكندرية هتاخد وقت أطول. So when the distance increases time increases. ففي الحالة دي they have a direct relationship مش inverse relationship أو they are not inversely proportional. يبقى برضو دي كمان
غلط. طيب correct the underlined word. Displacement is determined by magnitude and time. displacement دي عبارة عن ايه؟ vector quantity، يبقى هنحددها بناء على ايه؟ magnitude and صح direction. يبقى vector quantity هي ال quantity that is measured أو that has magnitude and direction. طيب يلا بينا نكمل كده بقية الأسئلة على البورد ونحل مع بعض problems سوا كده، وزي ما اتفقنا هيكون معانا الورقة والقلم والكالكوليتر. يلا بينا. طيب نكمل البروبلمز كده مع بعض. What's meant by the speed of a moving body increases by equal amounts at equal periods of time. Speed increases يبقى معناها speed is not constant لأنها بتتغير في حالة الزيادة أو في حالة النقصان. يبقى هو هنا بيتكلم عن means that the speed of a moving body moves at uniform acceleration. Uniform acceleration. طب لو كان قال لي speed decreases هو برضو the body is accelerating. المهم ان السبيد تكون بتتغير. طيب problem بيقول لي a moving object covers a distance of 20 meters in 4 seconds. Then it covers 40 meters in 11 seconds. Calculate the average speed of the object. لسه عاملين واحدة زي دي كده بالظبط. على طول أول ما يبقى عندي 2 distances و 2 times أعرف إن هو طالب مني average speed. So 20 plus 40 divided by 4 plus 11 equals 4 meters per second. مهم جدا جدا واحنا بنحل البروبلمز دي ان احنا لازم نكتب الرول بيبقى عليها درجه كبيره جدا في البروبلم. يعني لو انا كتبت كده الفاينل ريزلت، طبعا لو ما كانش تشوز يعني فاينل ريزلت انا ما خدتش حاجه، انا يا دوبك خدت اصغر درجه من الدرجه بتاعت البروبلم كلها. يبقى لازم اكتب الرول واكتب بعد كده السبستيوشن بتاع النمبرز بتاعي واطلع الفاينل ريزلت. ودايما باكد عليكم كل مره ان احنا ما ننساش مين؟ ما ننساش اليونت. آخر بروبلم عندنا النهاردة بيقول لي look at the figure then complete. هو هنا بيقول لي there is an observer زي ما احنا شايفين كده واقف في مكانه مش بيتحرك، وفي كار معدية من قدام الأوبزرفر ده، وكده جايب لي السبيدوميتر بتاع الكار دي السبيد بتاعتها كام؟ 80 كيلومتر per hour. ففي الحالة دي relative speed هي مين؟ لما يكون observer is at rest يبقى relative speed هي actual speed في الحالة دي هتبقى 80 كيلومتر per hour. مظبوط. عرفت منين؟ because the observer is at rest. طيب كده احنا خلصنا كل البروبلمز اللي مطلوبة مننا النهاردة في الحلقة دي. الحلقة اللي جاية مطلوب مننا نعمل ايه؟ لو في جزء احنا مش مراجعينه هنراجعه علشان هنكمل حل، هناخد بروبلمز تاني مختلفة على نفس اليونت، فمن فضلكم يبقى معانا paper, pen and calculator علشان نكمل حل ان شاء الله الحلقة اللي جاية. اشوفكم على خير بإذن الله ونكون ذاكرنا كده وراجعنا. See you next time.